sur CA du plus E F moins. La première cas, tous les coordonnées réduites l'origine sur CA du plus, ou la deuxième cas, tous les coordonnées réduites l'origine F moins. Voilà. La question 8, premier cas, l'origine sur location CA du plus. Voilà, on a tous les coordonnées réduites l'origine CA du plus. Voilà, CA du plus. Ou l'origine, il y a tous les coordonnées réduites F moins l'origine CA du plus. D'accord? Regardez bien, regardez la structure, la structure, regardez CA du plus. Regardez bien, il y a l'origine. D'accord? اصلا هو راه كاين في لو سومي ديال هاد ستركتور كيبقى فيها سونتري يعني غادي نحتفظوا بنفس لاكس غادي يكون عندنا هذا هو لاكس اكس لاكس ايغريك لاكس زد داكوغ دروكا غادي نتعرفوا شحال عندنا من لي كوردينونس غودويت باش نعرفوا شحال من عندنا من لي كوردينونس غودويت غادي نرجعوا لي نومبر دو موتيف داكوغ داك الزد اللي حسبناه في سوا في لا تروازيام كيسيون داكوغ لا تروازيام كيسيون ديجا حسبنا لو نومبر دو موتيف ديال هاد لوكاتيون سي ا دو بلس لقينا كيساوي 4 مزيان سيتادير غادي يكون عندنا 4 ديال لي كوردينونس غودويت سي تري بيان اللي هما دونك عندنا لا بروميير يعني كوردينونس غودويت اصلا هذا راه كاين في لوريجين 0 0 0 فوالا لا دوزيام كوردينونس غودويت فوالا إلا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس إكس غادي نتلقى ان دومي، إلا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك ان دومي، فوالا إلا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلقى زيرو. فوالا ان دومي سور إكس، ان دومي سور إيكغيك، زيرو سور زد. فوالا. دروكا غادي نمشيو هاد لا تخوازيام لو نومبر دو موتيف. داكوغ هاد الكاتيون اللي هو سي ا دو بلس، إلا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس إكس غادي نتلاقى زيرو. فوالا إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك غادي نتلاقى ان دومي. فوالا إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد توجور غادي نتلاقى ان دومي. فوالا لا ديغنيير فوالا دونك لا ديغنيير هو هذا دونك فيت اتونسيون. Voilà, donc il a mis la projection à l'axe X, غادي نتلاقى un demi. Voilà, donc il a mis la projection à l'axe Y, 0. Voilà, il a mis la projection à l'axe Z, شحال غادي نتلاقى toujours un demi. Un demi sur Z, c'est très bien. Voilà les coordonnées réduites ديال CA2+. Floca de l'origine sur CA2+. D'accord. Donc, on va mettre les coordonnées réduites de F-. شحال عندنا من les coordonnées réduites ديال هاد anion F-. كنرجعوا le nombre de motifs la question 3 تلاقينا كيساوي 8. D'accord. Le nombre de motifs ديال F- تلاقينا كيساوي 8. D'accord. راه هما يعني اصلا راه كاين عندنا 8 ديال لي سيت في لي سونتر دونك غادي يكون عندنا 8 ديال لي كوردينونس غودويت. مزيان. فوالا الا بغينا يعني نحددوهم انطلاقا من هذا يعني من هذا الشكل غادي يجي شويه صعيب يعني غادي يسهل لينا هذا لو بلون. مزيان دونك انطلاقا من هذا لا بروجيكسيون ديال لو بلون غادي نديتيرمينيو يعني غادي نحددو هاد لي كوردينونس غودويت اف موان. مزيان وراه غادي نحتفظوا بنفس المعلم. مزيان فوالا روغاردي بيان دونك عندنا هذا هو لاكس اكس. فوالا دونك النصف ديالو هو ان دومي. فوالا غادي نقسم هاد لا بارتي على 4. مزيان فوالا هنا كيساوي 1 على 4 1 على 2 3 على 4. مزيان هنايا شحال غادي يساوي 4 على 4 اللي كيساوي 1. مزيان فوالا نمشيو دابا لا بارتي ديال يعني لاكس إيكغيك. هنايا ان دومي. فوالا المنتصف ديالو راه هو ان دومي، النصف ديالو هو 1 على 4. فوالا هنايا غادي يجينا 3 على 4 هنايا 4 على 4 راه هي 1. مزيان فوالا يعني زدت لكم هاد يعني هاد لي فالور باش يعني نبسط لكم يعني كيفاش نحددوا هاد لي كوردينونس غودويت. مزيان فوالا بالنسبه لهاد لا يعني الا رجعنا لهاد الشكل غادي يجي شويه صعيب. مزيان فوالا ركزوا معايا مزيان
غادي نمشيو هاد لا بروميير لا فالور 1/4. فوالا ركزوا معايا مزيان فهاد لابارتي لانها مهمه بزاف. دونك غادي نمشيو لا فالور 1/4 سيتادير هاد لو سيت. فوالا هاد لو سيت اللي هو فوالا ريغاردي بيان هاد لو سيت لا بروميير سيت قلنا لا بروجيكسيون على لاكس زد راه هو 1/4 مزيان. لا بروجيكسيون ديالو هو 1/4 داكوغ. وإلا خديت هاد لو سيت فيت اتونسيون إلا خديت هاد لو سيت داكوغ إلا خديت هاد لو سيت إلا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس إكس شحال غادي نتلاقى؟ إلا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس إكس شحال غادي نتلاقى؟ 1/4. وإلا عملت لي كذلك لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك غادي نتلاقى 1/4. فوالا دروكا غادي نمشيو لا فالور 3/4. فوالا هاد لا فالور راه ديال لاكس زد مزيان كندير لا بروجيكسيون سور لاكس زد. روغاردي بيان هاد لو سيت إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس إكس غادي نتلاقى 1/4. فوالا إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك غادي نتلاقى 1/4. فوالا دونك لا تخوازيام. فوالا روغاردي بيان غادي ناخدو لا فالور 1/4 لان هاد لا فالور راه كنعمل ليها لا بروجيكسيون على لاكس زد. فوالا روغاردي بيان إلا عملت ليها لا بروجيكسيون على لاكس إكس هاد لو سيت إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد على لاكس إكس غادي نتلاقى 3/4. عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك 1/4. فوالا دروكا غادي نمشيو لا فالور 3/4. فوالا إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس إكس غادي نتلاقى 3/4. لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك 1/4. فوالا دروكا يلاه عملت 4 ديال لي كوردينونس غودويت خاصني مازال 4 مزيان هما ديال هاد الجوج داكوغ. فوالا غادي نكمل هنايا هاد لابارتي. روغاردي بيان غادي ناخد هاد لو سيت لا فالور ديال لا بروجيكسيون على لاكس زد راه هو 1/4 داكوغ. إلا عملنا ليه لا بروجيكسيون على لاكس إكس غادي نتلاقى 1/4. لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك 3/4. فوالا غادي ناخدو دروكا هاد لا فالور 3/4. لا بروجيكسيون على لاكس إكس 1/4. لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك 3/4. دونك كنبسط لكم باش كلشي يفهم. فوالا نمشيو دابا يعني لا ديغنيير لو سيت إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى 1/4. فوالا دونك دروكا كندوي على هاد لا فالور 1/4. إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس إكس 3/4. وإلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك 3/4. فوالا لا ديغنيير كوردينونس غودويت. فوالا لا ديغنيير كوردينونس غودويت راه هو 3/4. إلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس إكس 3/4. لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك 3/4. فوالا دونك هادو هما 8 ديال لي كوردينونس غودويت ديال هاد انيون اف موان. نزيدكم تركزوا معايا مزيان في هاد لا دوزيام بارتي لان مجموعه ديال لي ستوديون كيتلاقاو مشاكل سيرتو في هاد لا دوزيام بارتي. Pour déterminer les coordonnées réduites de l'origine sur f-, on utilise un autre les coordonnées. يعني غادي نستعملوا معطيات اللي هما جداد باش نحددوا هاد les coordonnées réduites في l'origine sur f-. D'accord. ركزوا معايا مزيان في هاد لا دوزيام بارتي. لي كاتيون Ca2+ في هاد الحاله غادي ياخذ لو سي تيترايدريك لا مواتي ديفيزي بار 2 سيتادير غادي يكون عندنا فقط 4 ديال لي سيت 4 ديال لي سيت ديال الكاتيون Ca2+. يعني غادي يكون عندنا في لو سنتر دو لا مواتي دي 8 بيتيت كوب. داكوغ. فوالا بالنسبه لاف موان انيون اف موان غادي ياخذ لا فورم ديالو هو كوبيك لا فاس سونتري سيتادير اف موان غادي يكون عندنا في لو سومي في لي زاريت. فوالا chaque phase غادي ناجوتيو هاد اف موان. فوالا انيون اف موان بلس لو سنتر دو كوب. داكوغ. فوالا انا ديجا رسمت لكم هاد كوبيك ا فاس سونتري.
فوالا راه ديجا رسمت لكم كيبيكا فاصون تري باش نربحو شويه ديال الوقت مزيان. قلنا هاد الانيون اف موا غادي يكون في لو سومي داكوغ غادي يكون في لو سومي راه كلشي كيعرف دابا يعني لا بوزيسيون ديال لو سومي داكوغ فوالا. كذلك في لي زابيت فوالا روغاردي بيان لي زابيت يعني شاك ميليو دي زابيت كنأجوتيو هاد الانيون اللي هو اف موا شاك ميليون دي زابيت chaque milieu des arrêts كذلك في le centre des faces عندنا la première face la deuxième la troisième quatrième cinquième sixième donc عندنا 6 ديال لي فاس كنأجوتيو دونك هادشي راه باين. le centre du cube d'accord هذا هو le centre du cube cubique à face centrée مزيان. فوالا بعد ما كنطراسيو هاد كوبيك ا فاس سونطري كيبانو لينا 8 ديال لي كوب 8 ديال لي كوب مزيان. فوالا وشاك كوب غادي ناجوتيو يعني غادي ناجوتيو واحد لو سيت تيترايدريك مزيان. ولكن في هذه الحاله شحال غادي ناجوتيو واش 4 واش 8 عطاك هنايا لو سيت تيترايدريك ديفيزي بار 2 سيتادير غادي ناجوتيو فقط 4 ديال لو سيت تيترايدريك بالنسبه لهاد لوكاتيون اللي هو سي ا 2 بلس داكور. فوالا انا راه ديجا يعني رسمتهم لكم داكور. فوالا فيت اتونسيون دونك لا بروميير لو سيت قلنا هاد لا بروميير لو سيت وهاد لا دوزيام لو سيت اللي عملت لهم لا بروجيكسيون سور لاكس زد راه توجور يعني هاد جوج ديال لي سيت اللي عملت لهم لا بروجيكسيون على لاكس زد راه دائما كنتلاقاو 1/4 مزيان 1/4 فوالا. وكذلك هاد جوج ديال لي سيت اللي عملت لهم لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى توجور 3/4 فوالا داكور. دونك هذا هو لاكس زد هذا هو لاكس اكس فوالا وهذا هو لاكس ايغريك سي تري بيان. دونك هادشي راه كنظن بلي راه يعني بسيط فوالا. دونك قلنا هاد لو سيت اللي عملت ليه لا بروجيكسيون فوالا دونك الا عملت ليه لا بروجيكسيون غادي يجينا هنايا داكور فوالا 1/4 هنايا غادي يجينا 3/4 فوالا هنايا دونك 3/4 فوالا هنايا 1/4 فوالا روغاردي بيان. دونك عندنا 4 ديال لي سيت اللي عملت لهم لا بروجيكسيون 1/4 3/4 فوالا. هذا دونك لا بروجيكسيون 3/4 1/4 داكور فوالا. دابا غادي نمشيو هاد يعني هاد الانيون اللي هما اف موا روغاردي بيان. عندنا هنايا هذا هو لاكس اكس لاكس ايغريك لاكس زد فوالا انيون اف موان فوالا اف موان. عندنا اصلا راه كاين في لوريجين زيرو داكوغ. كذلك هاد الانيون كاين في لاكس زد ان دومي داكوغ. الا عملت لي لا بروجيكسيون غادي يجي فوق من هذا ان دومي فوالا. كذلك هاد الانيون اللي هو اف موان الا عملت لي لا بروجيكسيون على هاد الانيون ديجا راه هو كاين في لا فالور 1 داكوغ. هذا راه كيساوي 0 1 مزيان فوالا. دونك غادي نمشيو هاد الانيون الا عملت لي لا بروجيكسيون على لوريجين غادي نتلاقى 0 داكوغ غادي نتلاقى 0 سي تري بيان. هاد الانيون الا عملت لي لا بروجيكسيون سور لاكس زد ان دومي فوالا. الا عملت لي لا بروجيكسيون فوالا الا خدينا هاد الانيون الا عملت لي لا بروجيكسيون سور لاكس زد غادي نتلاقى لا فالور 1 فوالا. كذلك هاد الانيون الا عملت لي لا بروجيكسيون سور لاكس يعني سور لوريجين غادي نتلاقى 0 فوالا. كذلك هاد الانيون الا عملت لي لا بروجيكسيون سور لاكس زد غادي نتلاقى ان دومي. كنظن بلي هادشي راه يعني سي تري فاسيل فوالا. كذلك هاد الانيون الا عملت لي لا بروجيكسيون سور لاكس زد غادي نتلاقى 1 فوالا. بالنسبه لهاد يعني هاد الانيون اف موا راه كينطبق نفس الشيء بالنسبه لهاد الانيونات داكوغ. كذلك يعني هاد الشيء فقط كنعمل ليه لا بروجيكسيون داكوغ راه باين نفس التطبيق بالنسبه لهاد يعني هاد لي زوط داكوغ 0 1 دومي 1 فوالا. عندك هنايا 0 1 على 2 1 فوالا. دونك هنايا 0 1 دومي 1 فوالا. عندك هنايا 0 1 دومي 1 فوالا. كذلك هنايا 0 1 دومي فوالا 1. كاين اللي غادي يسول لي كيفاش هنايا. دونك عندك هاد شوف عندك هاد الايون اللي عملت لي لا بروجيكسيون راه 0
Voilà, regardez bien, هذا الأيون إف موين عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس زد، على لاكس زد راهو ان دومي، كذلك هذا الأيون اللي عملت لي لا بروجيكسيون سور لاكس زد غادي تلقى فوالا ان، داكوغ. بالنسبة لهذا الأيون فوالا راه هو هذا، مزيان. دونك هاد جوج ديال الأيونات اللي هو إف ما راه كنعملهم لا بروجيكسيون على هذا الأيون، داكوغ. دونك الا عملت لي لا بروجيكسيون غادي تلقى زيرو، هذه الا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس زد راه ان دومي، لا بروجيكسيون سور لاكس زد راه هو ان. فوالا زيرو واحد على جوج واحد. فوالا كنظن بلي هاد الشي راه واضح، داكوغ. فوالا دروكا غادي نمشيو نعطيو لي كوردينونس رودويت. فوالا اف موان وكذلك سي ا دو بلس. فوالا كنعرفو بلي لو نومبر دو موتيف ديال اف موان شحال تلاقينا لو نومبر دو موتيف ديال اف موان تلاقينا كيساوي 8، داكوغ. الوغ غادي يكونوا عندنا 8 ديال لي كوردينونس رودويت اللي هما دونك لا بروميير كوردينونس رودويت اصلا هذا راه كاين في لوريجين، داكوغ. فوالا هذا راه اصلا كاين في لوريجين، عندنا هذا هو لاكس اكس لاكس ايغريك لاكس زد. فوالا فوالا لا بروميير كوردينونس رودويت 0 0 0. Voilà. La deuxième coordinate réduite, faites attention, donc la deuxième coordinate réduite, regardez bien, voilà, regardez bien, donc la deuxième coordinate réduite, d'accord, la deuxième coordinate réduite, il a mis la projection à l'axe X, un demi, la projection sur l'axe Y, un demi, la projection sur l'axe Z, 0, un demi, 0. Voilà, donc la troisième coordinate réduite. Voilà, donc la troisième coordinate réduite. Donc la troisième coordinate réduite, la projection à l'axe X غادي تلقى 0, la projection sur l'axe Y غادي تلقى 1 demi, la projection sur l'axe Z 1 demi. 0, 1 demi, 1 demi. Voilà. Quatrième coordinate réduite, voilà, regardez bien, quatrième coordinate réduite, voilà, donc quatrième, la première qui est l'origine, la deuxième, la troisième, voilà, la quatrième coordinate réduite. Il a mis la projection à l'axe X 1 demi, la projection à l'axe Y 0, la projection sur l'axe Z 1 demi. Voilà, 1 demi, 0, 1 demi. Voilà. نمشيو دروكا نحددو لا ديرنيير 4 كوردينونس رودويت، داكوغ. فوالا ركزوا معايا مزيان. فوالا يعني 5 كوردينونس رودويت غادي ناخدو هاد الانيون اللي هو اف موا راه كاين اصلا هو في اللاكس اكس، داكوغ. ديجا راه كاين في اللاكس اكس 1 دومي، لا بروجيكسيون سور لاكس Y 0، لا بروجيكسيون سور لاكس Z راه 0، داكوغ. كندوي على هذا الانيون. فوالا 1 دومي 0 0. فوالا كذلك غادي ناخذ هذا الايون اللي هو اف موا كاين اصلا هو في اللاكس Y 1 دومي، لا بروجيكسيون سور لاكس X 0، لا بروجيكسيون سور لاكس Z 0 0 1 دومي 0. فوالا غادي نمشيو يعني لو 7 كوردينونس رودويت. فوالا غادي ناخذ هذا هو الانيون اف موا، الا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس اكس 0، لا بروجيكسيون على لاكس Y 0، لا بروجيكسيون على لاكس Z 1 دومي 0 0 1 دومي. فوالا لا ديرنيير كوردينونس رودويت، داكوغ. عندنا 8 ديال لي كوردينونس رودويت. فوالا غادي ناخذو هاد يعني هذا اللي كاين في لو سونتر دو كوب، لو سونتر دو كوب، داكوغ. الا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس Z، فوالا regardez bien, الا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس Z غادي نتلاقى 1 دومي. فوالا ابخي غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هاد لو بلون اللي هو X و Y، داكوغ. غادي يجينا هنايا، داكوغ. ابخي غادي نعمل ليه الاسقاط على لاكس X 1 دومي، لا بروجيكسيون على لاكس Y. فوالا هذا هو لاكس X وهذا هو لاكس Y، داكوغ. الا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس X غادي نتلاقى 1 دومي،
ولا عملت لي لا بروجيكسيون على لاكس ايكغيك غادي نتلقى ان دومي. فوالا هادو هما 8 ديال لي كوردينونس رودويت اف موان لوريجين سور انيون اف موان. دونك هذا هو الانيون اف موان. داكور فوالا. دونك غادي نمشيو كذلك نحددو لي كوردينونس رودويت ديال هاد الكاتيون سي ا دو بلس. قلنا لو نومبر دو موتيف ديال هاد الكاتيون سي ا دو بلس كيساوي 4، سيتادير غادي يكون عندنا 4 ديال لي كوردينونس رودويت داكور ديال سي ا دو بلس في لوريجين سور اف موان. سي تري بيان. بالنسبه لسي ا دو بلس راهما هادو داكور. سي ا دو بلس قلنا هما لو سيت تيترايدري داكور. غادي يكونوا عندنا 4 ديال لي كوردينونس رودويت. فوالا دونك قبل ما نحددو هاد لي كوردينونس رودويت غادي نقسم هاد لابارتي على 4 ديال الاجزاء. فوالا هنايا دونك غادي نقسم هاد لابارتي على 4 ديال الاجزاء. سي تري بيان. 1 على 4. فوالا هنايا 2 على 4 هي 1 على 2 داكور. هاد لابارتي راه 2 على 4 اللي كتساوي 1 على 2. هنايا 3 على 4. سي تري بيان. هنايا 4 على 4 اللي كتساوي 1. فوالا كذلك هنايا 1 على 4. فوالا هنايا 2 على 4 راه هي 1 دومي. هنايا 3 على 4. هنايا 4 على 4 اللي كيساوي 1. سي تري بيان. دونك غنحاول نبسط لكم يعني هاد الاجزاء باش كلشي يفهم. فوالا الا خدينا هاد لا بروميير سيت. فوالا الا خدينا هاد لا بروميير سيت يعني لا بروجيكسيون سور زد 1 سور 4. فوالا الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس اكس 1 سور 4. La projection sur l'axe Y, 1 sur 4. Voilà. La deuxième coordinate réduite. La projection sur l'axe Z, 3 على 4. Voilà. La projection sur l'axe X, 1 على 4. La projection sur l'axe Y, 3 على 4. Voilà. غادي ناخدو هاد لو سيت. La projection sur l'axe Z, 3 على 4. Voilà la projection sur l'axe X 3 على 4. La projection sur l'axe Y 1 على 4. Voilà la dernière coordinate réduite. La projection sur l'axe Z 1 على 4. Voilà la projection sur l'axe X 3 على 4. La projection sur l'axe Y 3 على 4. C'est très bien. Voilà donc les coordonnées réduites l'origine sur f-. D'accord. Voilà il y a plusieurs des questions ما تنساوش توضعوهم في الكومنتير وكذلك اعملوا الاشتراك في القناه باش تزيدوا تدعمونا اكثر وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع tous les étudiants باش ان شاء الله توما ينضموا للقناه. Et voilà bon courage.